السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله. ولد حفيظة الزوج، ولد خديجة الزوج، وبربع ولاد تقول الزوج أرنب. غير أنا وليدي ما تزوجش. سور داير السحور. سور نعرفها بنت الكلبة هذيك، نعرفها. ما enfin لقيت my future wife، وراهي هنا في ال CV هذا. لا ما نبغيش ناكل ال wife، دايرة الريجيم en plus يدير الحريق وانا عندي الحموضة في l'estomac اختي. لا ما ناكلش. Non، انت لا فرنسيسه لا English. قصدي لقيت زوجتي المستقبلية. يا ما جاب الغراب لمو، حنا رانا في الفيديو الخامس وانت ما سمقيش العروس. ما ديري فيا confiance هذا الخطرة، ديري في وليدك ال confiance. رجليا طابو متحواس. بنات اليوم اللي كاع النهار وما يحوسوا غير ما كان لها، ونقول لك الكسرة تتوحشها. ابالك يجيك شي نهار وتقول لي ما توحشت الكسرة تاعك، ها نقول لك ها ابالك. الكسرة. بسم الله نبدا سعادة جديدة. وش رايك في حنان بنت عمي دحمان؟ حنان عامين وهي ما صوفيان وشبحها دوران، هذا بنان هذا رمان، وفي الاخر خلاها وحرق للطاليان، ودرك يضرب ولد احسان نعمان عيطا معاه فيه. شو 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 خسارة فيها البنان. وش رايك في مروه؟ مروه ما تصلح ما تسوى، من قهوة لقهوه وتموت على الحلوة. ها الحلوة. شو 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 مدمنه كي باباها، قالوا لي ما صدقتش بنت الحرام. وش رايك في سميحة؟ سميحة عمرها ما سامحت، ويماك ما تسامحش وراك عارف. نعرفك مليح. لا لا لا, لا ما حبش انايا تقوم لي MBC Action في الدار، تبان لي راح تخلط عليا single. نكمل المسلسل الهندي ونوريك يماك واش موجد لك. صبر على رزقك. هما انت كل يوم تتفرجي الهنوده راح تولي تعبدي البقر ولا؟ البقر راني ولدتهم. يا ولد انت مرزق، جبتك واحد الطفلة آية في الجمال ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم. واش رايك في ناريمان؟ ناريمان ماشي هذيك اللي قالت لهم رايحة نجوز les vacances في الالمان، ومن بعد لقاوها دير في stop في برج الكيفان. الفخ الزخان. خلينا من الجمال، جبت لك وحده راس مالها الكلمة والهمه. واش رايك في سلمى؟ واش من همه ماما، واش من همه؟ سلمى تموت على زوج حوايج، الشاورما والدولمه. علاش راك تشرط وليدي؟ خليك انسان قنوع، خلي شوية حب في قلبك، ما تشوفش النص الفارغ من الكاس، شوف النص المعمر. شحال من واحد شحال من واحد ندم كي ما تزوجش، شحال من واحد ندم كي تزوج. خليك انسان متواضع، خليك انسان بسيط. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا اله الا الله. غير ما كره. خالتك مليكة وليدي، عندي شحال ما عيطلهاش، نرفد عليها دقيقة ونكوبي والله. الو مليكة، هذه غيبه اختي، ça va؟ ها كاين جديد، بنت المازوزيه طبيبه، تخطبت. مكاتب وليدي مكاتب. ها كاينه هواريه single وما خداماش. لا مرت دار هذه الله يبارك. ها حبس في ال primaire. بلع بلا ما تهضر. لا اختي، هو امي وهي امي يديروا لي عصر الجاهلية انا ولا كيفاش؟ بلعاني باش اللي كيديها بلعاني. اشكون مازالت مختاريه؟ ها قارية وخدامه الله يبارك، فيها défaut صغير وشنو؟ قصيرة. لا اختي، هو قصير وهي قصيرة، ديروا لي عصر الاقزام هنا ولا كيفاش؟ بلعاني باش اللي كيديها. طول الشجرة وليدي، طول الشجرة، ما تقلق ما والو. وصلنا لطيحه القبر يا ولد. J'ai confiance comme étaler mon gun, mais j'en ai pas encore, faut que je pense à l'acheter. Je fais l'indifférent.